السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا وهو الجولجي ابريتس. الجولجي ابريتس دوت هنتكلم الاول بنشوفه ازاي باللايت مايكروسكوب، بنشوفه ازاي بالالكترون مايكروسكوب، وظيفته ايه وبيشتغل ازاي. في الاول دي صوره كده للجولجي ابريتس. هنلاقي ان الجولجي ابريتس بيتكون من سيس فيس وترانس فيس وميدل فيس. السيس فيس ده فيس يعني وجه، يعني ده الجزء اللي بيواجه ايه بقى؟ السيس فيس بيواجه الار اي ار الرف اندوبلازميك ريتيكولم، بينما الترانس فيس دوت بيواجه الخليه السيتوبلازم. وبسمي كمان السيس فيس ايماتيور غير ناضج، لان هو بيواجه الار اي ار، بياخد من الار اي ار البروتين اللي لسه متصنع، يخش على الجولجي ابريتس، يحصل فيه شويه تحولات، يطلع من الترانس فيس على السيتوبلازم. فبسمي الترانس فيس دوت اللي هو ترانس فيس بسميه ماتيور فيس. كمان برضو المفروض نعرف عن الجولجي ابريتس ان هو بيجيله جرانيولز او فيزيكال من الار اي ار زي ما قلنا فيها البروتين اللي لسه متصنع من الرف اندوبلازميك ريتيكولم، وبسمي الفيزيكال دي ترانسفير فيزيكال. ترانسفير يعني بتنقل، يعني دي الفيزيكال اللي هتنقل البروتين من الار اي ار للجولجي. وبيطلع دي بتيجي لايه؟ بتيجي للسيس فيس اللي هو ايماتيور فيس اللي بياخد البروتينات اللي لسه متصنعه دي، تعدي على الجولجي ابريتس وتطلع من الترانس فيس اللي هو الفيس اللي بيطلع الحاجات الجاهزه خلاص في صوره سيكريتوري فيزيكال. سيكريتوري فيزيكال، سيكريتوري يعني افرازي، وفيزيكال زي ما احنا عارفين عباره عن بالونه او كوره، وبالتالي دي فيها بروتينات جاهزه للافراز ان هي تطلع بره الخليه تستخدم في اي حاجه ثانيه. ده كان مقدمه بس عن الجولجي ابريتس. ده برضو نفس الكلام اهو، هنا ده الرف اندوبلازميك ريتيكولم بيطلع منها الترانسفير فيزيكال تخش على الجولجي ابريتس. تخش على اني بقى حاجه، هتخش على السيس فيس بتاع الجولجي ابريتس. هي دخلت على السيس فيس. في برضو معلومه المفروض نعرفها، ان الترانسفير فيزيكال اللي طالعه من الرف اندوبلازميك ريتيكولم وماشيه في اتجاه الجولجي بيبقى عليها بروتين اللي هو كوب 2، كود الفيزيكال بالبروتين دوت اللي هو كوب 2. طالما في كوب 2 يبقى دي رايحه ناحيه الجولجي، انما لو فيها كوب 1 يبقى دي ماشيه عكس الاتجاه، يعني رايحه ناحيه الار اي ار. دي معلومه يعني هي مش مهمه قوي، ان الفيزيكال اللي طالعه من الار اي ار رايحه للجولجي يبقى فيها كوب 2، بينما الفيزيكال اللي طالعه من الجولجي وراجعه تاني للار اي ار بيبقى فيها كوب 1. بنشوفها ازاي بقى باللايت مايكروسكوب. باللايت مايكروسكوب هلاقي ان الجولجي ابريتس مش بيتصبغ بالاتش اند اي. احنا عارفين ان احنا عندنا صبغه ليه هيماتوكسين اند ايوسين بيصبغوا الخليه الى بنفسجي وبينك، ومعظم الاورجانيزم بتاخد لون من الاثنين. الجولجي ابريتس مش بيتصبغ لا دي ولا دي، فنسميها نيجاتيف جولجي ايمج. نيجاتيف يعني سالبه، يعني ما اتصبغتش، فبالتالي بتدي صوره جولجي اللي هي مش مصبوغه، نيجاتيف جولجي ايمج. وبيوصف الكتاب ان هي بتبقى بتعمل كلير اريا، يعني اريا بيضاء، اريا مش مصبوغه في السيل. وكمان بيقول لك ان الجولجي ابريتس بيختلف في الحجم وفي المكان من خليه للتاني. ازاي الكلام ده؟ اولا دي خليه، هنا عندي دي خليه، دي النيوكليوس بتاعت الخليه، واللي بالابيض دوت ده النيجاتيف جولجي ايمج، ده جهاز جولجي اللي هو ما اتسبغش. هلاقيه موجود جنب النيوكليوس، بيري نيوكليا في المكان بتاعه او قريب من النيوكليوس. هنا بقى الكتاب بدأ يتكلم عن مكان النيوكليوس، مكان الجولجي من خلية للتانية. يعني مثلا في خلية في البنكرياس، البنكرياس ده الجهاز اللي مسؤول عن تصنيع الانسولين. لو افترضنا ان دي النيوكليوس بتاعة الخلية، هلاقي ان الجولجي موجود هنا، موجود ما بين النيوكليوس وما بين الابيكال سيرفيس. ابيكال يعني في الايبكس، يعني فوق في الطرف،
وبالتالي ايبيكال سيرفيس يعني موجود على يعني السيرفيس من السيل ممبرين اللي موجود ناحيه طرف الخليه. وبالتالي الجولجي ابريتس دوت موجود ما بين النيوكليوس والايبيكال سيرفيس، ده في البنكرياتيك سيل. انما في سيل تانية زي النيرف سيل هيلاقيه موجود حوالين النيوكليوس، يعني لو دي نيرف سيل ودي النيوكليوس هلاقيه موجود حوالين النيوكليوس، مش شرط يكون في الايبيكال سيرفيس. يعني ده كلام برضه مش مهم قوي اللي هو مكان الجولجي من خليه للتاني، هتاخده بالتفصيل وانت بتاخد خليه في كل سيستم يعني. ولكن اهم حاجه تعرف ان لو دي الخليه الجولجي مش بيتسيبها، بيبان زي بقعه بيضه مش مصبوغه، ودايما بيكون جنب النيوكليوس. وبرضه ممكن اصبغه بصبغه تانية اللي هي السيلفر، ويبان رمادي او بني بصبغه خاصه بالجولجي ابريتس اللي هي سيلفر ستين. بعد كده بقى هنتكلم عنه بالالكترون مايكروسكوب. جولجي ابريتس ده بيتكون من ايه؟ جولجي ابريتس بيتكون من 3 حاجات. اول حاجه الجولج ذات نفسه، ده اللي هو بالاحمر. تاني حاجه اللي بالاصفر اللي هي الترانسفير فيزيكل. تالت حاجه اللي هي بالاخضر اللي هي السيكريتوري فيزيكل. الجولجي ابريتس بيتكون زي ما قلنا من اللي هي اللي في النص ده، اللي في النص اللي بالاحمر دوت ده اسمه جولجي ساكيولز. ساكيولز يعني اكياس، والجولجي ساكيول دي هي الوحده البنائيه للجولجي ابريتس. يعني الجولجي ابريتس عباره عن مجموعه من الاكياس، مجموعه من الساكيولز. الاكياس دي بتبقى شبه سوسر ان شيب، شبه طبق فنجان القهوه. السوسر ده اللي هو طبق فنجان القهوه، لو شفتها وقلبت في الطبق فنجان القهوه ده كده هتلاقيها واخده نفس الشكل. كمان الساكيولز ديت اللي موجوده، طبعا احنا عارفين ان هنا في السيس فيس، وهنا ده الترانس فيس. عند الفيس سواء كان سيس او ترانس اللي هو الطرفين بتوع الجولجي بيبقى متخرمه. ليه متخرمه فينستريتد؟ عشان بيطلع منها فيزيكال او بيخش فيها فيزيكال. يعني مثلا في السيس فيس اللي كان بيواجه الار اي ار وبيجيله بروتين غير جاهز، بتيجي ترانسفير فيزيكال وتخش تنضم جوه الجولجي، بتعمل فيوجن اتحاد مع الجولجي فتخليه الفيس ده فينستريتد. في الناحيه الثانيه اللي هو الترانس فيس بتاع الماتيور اللي هو الجاهز كان بتطلع فيزيكال. الفيزيكال دي برضه بتخليه فينستريتد يعني مخرم. يعني لو شفته هنا مثلا ده الجولجي اهو ماشي، هلاقي ان ده الترانس فيس اهو. بص هتلاقي ان هو فينستريتد، تحس ان هو متخرم. ليه فينستريتد؟ عشان نغمق اللون شويه. ليه فينستريتد؟ عشان بيطلع منه سكريتوري فيزيكال. بينما السيس فيس، سيس اهو اللي هو السيس جولجي بيبقى برضه فينستريتد، بس المره دي عشان بيخش فيه الترانسفير فيزيكال زي ما احنا شايفين، تحس ان هو متخرم يعني. برضه دي صوره اللي هو سكاننج الكترون مايكروسكوب، ده اللي بيصور الحاجات 3 دي ميتوكوندريا مالناش دعوه بيها. ده الاندوبلازميك ريتيكولم برضه مالناش دعوه بيه. انما دوت الجولجي. ادي الجولجي اهو زي ما احنا شايفين نفس الصوره في الرسم اللي احنا شفناها. هنا دي الفيزيكال اللي حواليه، وده السوسر شيب ساكيول، دي الاكياس اللي بتعمل الجولجي ابريتس، وهنا دي الترانسفير فيزيكال اللي بتجيله نفس الكلام. دي برضو صوره بس بالترانس الكترون مايكروسكوب. الفرق بين السكاننج الكترون مايكروسكوب ان السكاننج الكترون مايكروسكوب بيصور الحاجه 3 دي، بينما الترانس بيصورها كانك قاطعها يعني. هنا هلاقي هنا ده السيس فيس. اولا ده الجولجي ابريتس، يعني كل دوت الحته اللي هي جوه الدايره الحمراء دي ده الجولجي ابريتس، واللفه بقى لف اللفه بتاعته. الناحيه دي ده السيس فيس، ده الفيس اللي بيواجه الار اي ار، ده السيس فيس اهو. الناحيه دي بقى ده الترانس فيس، ده الجزء الماتيور. وطبعا الفيزيكال اللي هتبقى قبل السيس هتبقى ترانسفير فيزيكال، واللي بعد السيس هتبقى سيكريتوري فيزيكال. ودي ميتوكوندريا بايظاويه يعني. دي برضو صوره تانية، ده السيس فيس، ده السيس فيس. وهنا برضو ده اهو ده السيس فيس، هلاقي ان هو كونفكس. وده الترانس فيس، هلاقي ان هو كونكيف.
مقعر ومحدد. ودي سكريتوري فيزيكال طالعه من الترانس فيس اهي، سكريتوري فيزيكال، واهي سكريتوري فيزيكال، وده الترانس فيس زي ما قلنا اهو، كل ده ترانس فيس. بس يبقى ده شكله بالالكترون مايكروسكوب واللايت مايكروسكوب. وقلنا ان الفيزيكال بتاعته سواء ترانسفير او او سكريتوري. ايه بقى وظيفه الجولجي ابريتس؟ الفكره كلها ان الرف اندوبلازميك ريتيكولم بتصنع بروتين لسه طازه او خام، بروتين خام، وبتحطه في فيزيكال اسمها ترانسفير فيزيكال، او يعني فيزيكال ناقله. الترانسفير فيزيكال دي تتحد مع السيس فيس بتاع اهو، السيس فيس بتاع الجولجي ابريتس تتحد معاها، وبعدين البروتين اللي طالعه من الار اي ار تخش جوه الجولجي، يحصل لها شويه عمليات هنقول عليها، وتطلع از ماتيور بروتين في صوره ماتيور فيزيكال. ماتيور بروتين متجمعه جوه ماتيور فيزيكال اللي هي اسمها السكريتوري فيزيكال، اللي هي دي من الترانس فيس اللي هو الماتيور فيس، لانه طلع بروتينات ماتيور ناضجه يعني. البروتينات الماتيور دي حاجه من ليها كذا اختيار، ممكن تطلع على زي ما احنا شايفين هنا، ممكن تطلع زي من هنا كده، تطلع على السيل ممبرين وتعمل تطلع الكونتنت بتاعتها بره خالص، بره الخليه خالص. زي مثلا الخلايا اللي بتصنع الانسولين، بتحطه في فيزيكال، بعد كده الانسولين يطلع بره الخليه اللي هي البنكرياتيك سيل، خلايا البنكرياس، وبعدين يطلع في فيزيكال، يطلع على الدم، يطلع بره خالص. يا اما الفيزيكال بتاعه الجولجي تطلع تخش الاندوسوم اللي احنا اتكلمنا عنه، وبعد كده ال اندوسوم اهو، وبعد كده ال اندوسوم يتحول للليت اندوسوم، والليت اندوسوم يتحول لللايسوسوم. لو انت لسه ما ذاكرتش الاندوسوم واللايسوم هتفهم يعني الكلام دوت، بس بيبقى الفيزيكال بتبقى شايله انزيمات مهمه للاندوسوم واللايسوسوم بتخش ليهم من الجولجي. يا اما في ايه تاني؟ ممكن برضو تطلع بقى من ال اندوسوم، بدل ما يتحول للايسوسوم تطلع على الخليه برضو من بره. تقريبا ده كل حاجه يعني. دي الفكره العامه، ان هو بياخد الجولجي، بياخد البروتينات الخام من الراف اندوبلازميك ريتيكولم، يعمل عليها تعديلات هنعرفها، وبعد كده يطلعها يا اما لبره الخليه يا اما يستغلها جوه الخليه وهكذا. دي برضو صوره نفس الفكره. هنا دي الفيزيكال اهي، السكريتوري فيزيكال طالعه من الجولجي، يا اما تطلع على السيل ممبرين تطلع بره خالص، او تعمل جزء من السيل ممبرين، يا اما تخش على الاندوسوم وتعمل بعد كده لايسوسوم، وهكذا. دي برضو نفس الفكره. دي الراف اندوبلازميك ريتيكولم هتصنع بروتين خام. البروتين خام ده هيجي عن طريق الترانسفير فيزيكال دي على السيس جولجي، ومن السيس جولجي بقى يحصل له شويه تغيرات على الميديا اللي هو الميديال جولجي، وبعد كده على الترانس جولجي، بعد كده يطلع سكريتوري فيزيكال. الفيزيكال دي لو فيها هيدروليتيك انزيم للانزيمات اللي بتكسر هتخش على اللايسوسوم، وهتفهم الكلام ده لما تذاكر اللايسوسوم. لو فيها هرمون مثلا او انزيم هاضم مثلا زي الانسولين، خلينا في الانسولين، لو فيها مثلا انسولين هتتجمع في سكريتوري جرانيول، والسكريتوري جرانيول زي ما قلنا بالونه فيها بروتين جاهز، وبعد كده تطلع بره الخليه بالاكسوسايتوسيس وتطلع على الدم عشان تنظم السكر وكده. يا اما لو فيها البروتينات اللي بتخش في تصنيع السيل ممبرين هتعمل فيوجن مع السيل ممبرين وتساهم في تصنيع السيل ممبرين. طيب ايه بقى العمليات اللي الجولجي ابريتس هيعملها على البروتينات؟ اول حاجه هنفترض ان انا عندي ده بروتين، هنا هيعدي على الجولجي ويطلع بروتين هيبقى ليه خصائص مختلفه. اول عمليه الجولجي بيعملها اسمها الموديفيكيشن. موديفيكيشن يعني تعديل. هيعدل البروتين، هيعدله ازاي؟ يا اما يضيف عليه مجموعه جلوكوز
فسمي العمليه دي جلايكوزيليشن. الجلوكوز اللي هو السكر، جلايكوزيليشن، ويعمل حاجه اسمها جلايكوبروتين. خدنا الجلايكوبروتين ده كان بيخش في تصنيع السيل ممبرين، ومن اسمه انا حطيت جلوكوز على بروتين، يبقى الانزيم ده اسمه جلايكوزيل ترانسفيريز انزيم. ترانسفيريز يعني الناقل، انزيم يعني الانزيم اللي هينقل الجلوكوز على البروتين. يا اما ممكن اضيف حاجه تانية، اضيف مثلا سلفا جروب اللي هي مجموعه كبريت، فاسمي العمليه دي سلفيشن، والانزيم هيبقى اسمه سلفا ترانسفيريز انزيم، يعني الانزيم اللي هينقل السلفا ويحطها على البروتين. ده بالنسبه للموديفيكيشن، ان انا باخد البروتين اعدله، اضيف عليه مجموعه هنا، اشيل مجموعه من هنا. طيب ايه تاني الجولجي ممكن يعمله؟ الجولجي بيعمل حاجه مهمه جدا اسمها السورتنج. يعني ايه سورتنج؟ انا عندي بروتينات كتيره جدا بتتصنع في الجولجي. بعض البروتينات دي المفروض تروح اللايسوسوم، بعضها المفروض يروح البيروكسيزوم، اورجانيزم مختلفه. طب اضمن منين ان البروتين ده يروح المكان الصحيح، ما يروحش حته غلط ويتوه؟ دي وظيفه الجولجي ابريتس. الجولجي ابريتس بيحط في كل بروتين مجموعه خاصه بيه هو، بحيث ان المجموعه دي تمسك في الريسبتور المستقبل اللي موجود في الاورجانيل بتاعه. يعني مثلا دي مجموعه، مثلا ودي مجموعه تانية، وهنفترض ان دي مجموعه ثالثه. ده البروتين اللي بيعلمها. هنا مثلا هيبقى عندي اللايسوسوم مثلا. اللايسوسوم دوت اللي هو الاورجانيل المسؤول عن الهضم يعني. البروتين ده المفروض يروح لللايسوسوم. اللايسوسوم عنده ريسبتور، الريسبتور هيتعرف على الحته دي بس، على البروتين ده بس، وبالتالي اضمن ان البروتين ده هيروح لللايسوسوم مش هيروح حته تانيه. مثال تاني، عندي مثلا البيروكسيزوم، ده مسؤول عن تصنيع مركب قوي جدا بيستخدم في ان هو يلغي السميه بتاعه الادويه ضد الباراسايتس او الطفيليات الضاره للجسم. برضو عنده ريسبتور، الريسبتور ده هيتعرف على الحته دي بس، وبالتالي اضمن ان البروتين دوت هيروح للاورجانيل الخاص بيه. دي اسمها sorting of segregated protein. يعني بعلم كل بروتين بجروب بمركب معين او مجموعه معينه عشان يروح للاورجانيل الخاص بيه. دي تاني وظيفه. يبقى اول وظيفه كانت الموديفيكيشن، تاني وظيفه اللي هي sorting of segregated protein. طيب بعد ما عملت جلايكوزيليشن او سلفيشن اللي هو الموديفيكيشن، وبعد ما علمت البروتين عملت له سورتنج، بعمل حاجه اسمها باكجينج. باكجينج من اسمها باكج، بجمع البروتينات دي في صوره سيكريتوري جرانيولز تطلع من الترانسفيز. واكتر خاصيه بتميز السيكريتوري جرانيولز ان البروتينات اللي فيها بتبقى كونسنتريتد قوي، بتبقى مركزه قوي. يعني بطلع كل الميه اللي جوه البروتين عشان تبقى كونسنتريتد، تبقى مركزه. الباكجينج بقى زي ما قلنا ممكن يعمل سيكريتوري جرانيولز، ودي زي الانسولين بيطلع بره الخليه، يا اما يكون في هيدروليتيك انزيم اللي هي الانزيمات اللي بتكسر هيروح لللايسوسوم اللي هو الاورجانيل المسؤول عن تكسير المركبات، يا اما يبقى فيها بروتينات بتخش في تصنيع السيل ممبرين زي الجلايكوبروتين اللي احنا قلنا عليه، هيبقى يخش فيه فيزيكال، والفيزيكال تطلع زي ما احنا شفنا في الصوره على السيل ممبرين، وبالتالي يخش في تصنيع السيل ممبرين. كمان لو رجعنا للصوره دي، الصوره دي هلاقي برضو الثلاث حاجات اللي احنا قلنا عليها، يا اما تعمل سيكريتوري جرانيولز فتطلع بره اكسوسايتوزس، يا اما تخش في اللايسوسوم، يا اما انتجرال ممبرين بروتينز، البروتينات بتاعه الممبرين تخش في تصنيع الممبرين. في بقى حاجه تانية، وظيفه تانية يعني مش مهمه قوي للجولجي، ان هو بيعمل ريسايكلينج للممبرين، الممبرين بتاعه واللي مش بتاعه. يعني ايه ريسايكل؟ يعني بيجدد، بيعيد تصنيع. لما الاقي مثلا ان في فيزيكال طلعت من الار اي ار ودخلت عملت فيوجن مع الجولجي ودخلت المحتوى بتاعها في الجولجي،
ودخلت المحتوى بتاعها في الجولجي، مش ده معناه ان هي هتخش الوول بتاع الفيزيكال او الممبرين بتاع الفيزيكال، مش معناه ان هو هيخش في تكوين الممبرين بتاع الجولجي. وبعدين الفيزيكال دي لما تتنقل من السيس للترانس، معنى كده ان الفيزيكال دي هتخش في تكوين الممبرين بتاع الترانس، وبعد كده هطلع فيزيكال من الترانس، فالممبرين بتاع الترانس هيقل وتروح في الايه تعمل الممبرين بتاع السيل بتاع الخليه، وبعدين الجزء اللي قل دوت هيتعوض بالفيزيكال اللي جايه من السيس، والفيزيكال اللي طالعه من السيس هتقلل الممبرين بتاع السيس فتتعوض بالفيزيكال اللي جايه من الار اي ار، وهكذا. يعني الفكره ببساطه لو ما كانتش اتضحت، يعني ان الممبرين بيتجدد على طول. الار اي ار ضحى، يعني الترانس فيز ضحى بجزء من الممبرين بتاعه عشان يبعته للسيل ممبرين، فربنا عوضه، والسيس ضحى بجزء من الممبرين بتاعه عشان يعمل فيزيكال ويبعتها له. فالسيس ربنا عوضه، والار اي ار عملت فيزيكال وبعتتها له عشان تعوض الممبرين بتاعه، وهكذا. اخر وظيفه للجولجي مكتوبه عندك ان هو بيعمل موديفيكيشن او بروسيسنج للهرمونز. زي ما قلنا ان في بعض الهرمونز بتتصنع في صوره غير اكتف، بسميها البرو هرمون، بعمل لها تعديلات، احط عليها مجموعه زي ما شفنا مثلا في الجلايكوزيليشن، اشيل منها مجموعه، يعني اعملها شويه تعديلات كيميائيه فتتحول الى اكتف. ولان الجولجي بيعمل تعديلات موديفيكيشنز على البروتين، وبالتالي هيعمل يعني هيشتغل على البرو هرمون ويحولها الى اكتيف هرمون. كمان زي ما قلنا ان هو بيحول البروتين، يعمل من موديفيكيشنز على البروتين، وبالتالي هيعمل يعني هيشتغل على البرو هرمون ويحولها الى اكتيف هرمون. كمان حط على البروتين مجموعه ليبيد يعني دهني، حاجه دهنيه، وبالتالي يعمل لي حاجه اسمها لايبو بروتين. ده مركب بيتكون من ليبيد اللي هي دهون وبروتين في نفس الوقت. يبقى معنى كده ايه هي وظائف الجولجي ابريتس؟ هيعمل موديفيكيشن، هيعدل البروتينات، هيعمل سورتنج، هيحط شفره خاصه على كل بروتين عشان يروح للمكان المناسب ليه، سورتنج اوف سيجريجيتد بروتين. هيعمل باكجينج بعد ما يعمل موديفيكيشن ويعمل سورتنج، يعمل باكج يجمع البروتينات ويركزها في صوره سكريتوري جرانيولز. بعد كده هيعمل ريسايكلينج للممبرين، ان هو بيطلع فيزيكلز وبتجيله فيزيكلز في الممبرين بتاعه بيتجدد. واخر حاجه ان هو بيشتغل على البرو هرمونز، ان هو